بعلة 16 جنبوت 2026 بريزيدنت إسياس بمنستر قدات وصاي دكتور بدر عبد اللطيف نهزت تمرح منستر مقعزيا كومون أكاتياب صلاتات مقعزيا ساعات عندنا نزنطفو عبيتي كوبانات زتقلل على الويلوخ ريبابليك جبسي تقبلوا الزراريبوم بتركب كم غطلتات أقدموك كاد زتنحا كل التأوير كب كوينوم نتي أبزوبا كرنا أفريكان كيح بحرن حيلز خيد زلوم حد هاجراوي متأسارن متحبارن زحي المخانو كيف اللي تخيلوم بتوسخي كلتيوم مرحتي أبز تفلالي مرياز زلو كل التأوير متحجاز نبلسجنا لمعاتن كلتيو هزبتات بزقلقل ممعبالو زلو الليتن دلونتن بمرقات بزل على كسر حلو كومون زتفلالي زوباون هاجراون قدياتن حباراوي قداس النزلو جو بوليتيكاوي معبالتاتن بزملكات أمون قخلتين هاجراز زقبر بوليتيكاوي من مخارن معزاب بمنسترات قدات وصاي زغومتن سرع ركبات التكايدن حباراوي كوميتي تقوم تسماميعهم كلتيوم وقنات محيال كل التأوير كبير تران جبسن حدا كاب كاندي عنود زوباو سلامن مرقان مخانو اسميرهم لوم بزي مدايزي كلتيوم وقنات نتي أمون قخلتين هاجراز زلوم كلتاوي متحبار أبصلاتات قطباوي بوليتيكاوي نقدي حرشات ساعات انتعنا زيادة معباي تسماميعهم أبتناي من مخارزتهم جبسي زواو زي مرقان يدق متتاون أجندا كم زي تدقف قلي سلام إرتران جبسن بفلي أبزي كرباوان سلامة ستان زوبا غيح بحرين مرقات وهدنا مع المتحبار يكايدا مهلاوني فلات بمسارة ترغيبو زلو تسبساب جبسين ودباتنا إرتران من معبال مسي إرتراب سممع بسي حمهلاون كيف اللي تخيلوا لهم سبسابات كم زحبروت سممع متحبار أموقو عزيا بحري أمونقو جبسن إرتران معباي لوجستيكاوي متسارن كتباوي وهدة زعلم مخانو تأفلت لهم أبتي تمال 10 شدشة جنبوت كل تشاني سران شدشان بريزيدنت إسياس أفوركي كاب جبسي منستر قديات وصاي دكتور بدر عبد اللطيف كومون انجينير كامل منستر مقعزيا بعودي مقعزيا بحرين اي متحبار سممع تفريمو لهم كلتين هاجراتنا بحراو صلاتنا ممعبال متحجازن بمسارة متكلات بحراوي مقعزيان هاجراوي مركب بحرين مسقام مبركاتن زعلمن اي بحري مقعزيا سممع تفراريبن اتي سممع بوغن إرترا منستر مقعزيان من رخابيتاتن اتو برهانه تسفا سلاسي كومون بوغن جبسي منستر مقعزيا جبسي ليتنا جنرال كامل الوزير كتيموموم قطباوي متأسار جبس مس إرترا قبل عتاب كرنا أفريقيا محازو تسنزل إثيوبيا تسقطي زفتر مخانو دمام تنتي حبروم بزي كاز منستر قدات وصاي إرترا عثمان صالح بمنستر قدات وصاي دكتور بدر عبد اللطيف مرح له جبسي تقبلوم أما قبل أجاش بيت منقسي دندنا الزراريبوم أبتي سفي حيوان كلتين هاجرات بقدم تقتلها بسمران كايرون ببوانو زكايدون أي من مخار مدرخات التقللم كلتاوي قداتن حبراوي قداس نزلهم زباوي قداتن بفلاي وانوي معبالة السودان فدرالاوي ريبابليك سوماليا كومون صدتا كيح بحري عملكيتهم عميق زتا كايدوم كلتين وقنات محيال كلتاور كبير تران جبسن حدا كاب كاندي عنو زباو سلام من رقان مخانو اسميرهم لوم بزي مدايزي كلتين وقنات نتامون قخلتين هاجرات زلو كلتاوي متحبار ابصلاتات كتباوي بوليتيكاوي نقد حرشام ساعات انتعنان زياده معباي تسماميعهم ابتي ناي من مخارزته جبسي زباوي زي من رقان ناي دقه متتاون اجندا كم زي تدقف قلي سلام نزوم حقتات بجيجا بمردام بقل وقنات زي مخنياتاوي مغلصيتاتن كستاتن كوص معزاب مبار استراتيجيكاوي جيجاتاتهم كم مخني حليفهم كاله ترغم زوهابو غداي كم زي كونه بخلتيوم وقنات اسميرهم لوم كم اكل نايتي سممع جبسن إرترا ملو دقف كم تقبر الرقاقي سلام منستر قدات وصاي جبسي بدر عبد اللطيف منستر ترانسبورت كامل الوزيرن مس بريزيدنت هاجر إرترا إسياس أفوركي بسمرا بمرغاب كلتاوي زمدنا نمعباينا بسطتا قيح بحرن معبالتات كرنا أفريقيا كم زتيوم منستر قدات وصاي جبسي أفليتوم اتي بممرحي بريزيدنت جبسي عبد الفتاح السيسي زتخيل عدت زمدناتات نمدلدال ابزباوي خناتات كرنا أفريقيا قيح بحرن زملكت حسابنا من لواتن زعلم يوم ابتاخيبا جبسي نلولاونتن غزاتاوي حدنتن إرترا ملو دقف كم تقبر اسميرلوم كايرو غوني مدباتن صتعقمن سلطنا نابعدنا مقعزيا مدهنيت كومون عسى حبراوي بروجكتات بلا قطباو نقداون متحبار كتسفح زلوا دليت عملكيتوم محدران دحنتن قيح بحري بحتاوي حلافنت نايتن اب جماجم بحري زركبا غزاتاتوم كم زغصلا اسميرلوم نتي استراتيجيكاوي مسمر ماي بزملكت زغون يكون كاب جماجم بحري وصاي زغون وغنات عم مدلاوات كيساتف بمنصاق جبسينت إرترا ورايا محدرا قيح بحري اتقبرو دغف ارغاقيصام اتي زتا بسودان سوماليان زر زلو معبالتات ون زتن كفخوينوم جبسيا معقاب مرغان حدنتن هاجرات كرنا افريقيا زلوا صنع مرغصي دغيما بمغلاص اتزوبا قطتاوي مقصلت هاجراوي دحنت جبس مخانو غليصام كامل الوزير بوغنو كايرو بعودታት ባቡር كمون مقعزيا بحري زلوا خلتنا بإرترا مسغار دلوتي مخانا بمغلاص مفرام سممع متحبار مقعزيا بحرن مجمر ودبات كلتين هاجرات بقيح بحري زراخب مسمر مراخبنا غليحوم بريزيدنت إرترا بوغنوم جبسيا مدغاف زوباوي صتان مرغان زلوا ترا بمناد إرترا مس جبسي بوليتيكاوي قطباوي صتاوي موهادن متحبار نمعباي زلوا توفاينت አረጋግጾም ካብዚ ፍሊ በዝበለን ብዙሓት ዘገረመ ፍጻሜ ግን ግብጽያ ወደብ ዓሰብ ኤርትራ ተሐስቦ ዘላና $1 ቢልዮን ወፍሪ ከሙን ኣብ ቀርን ኣፍሪቃ ከተምጾት ደልዮ ዓሚቕ ስትራቴጂካዊ ጽልዋ ነቲ ወደብ
ንምምዕባል ግብፃውያን ክኢላታት ክትልእኽ ምዃና ሚኒስተር ካሚል አልዋዚር ንጋዜጠኛታት ግብፂ መግለጹ እዩ። ኤርትራ ወፍሪ ብምትባዕ ምስ ርጡባት መሻርክቲ ንምጽማድ ኣብ ንጡፍ ዲፕሎማስያዊ ምንቅስቓስ ትርከብ። ህዝቢ ኤርትራ ክምህከ ይበለም ንኹሉ ብጽንዓትን ብልሕን ዘፋቢሉ ድሕሪ ደጊም ብዝጠቕሙን ዘይጠቕሙን ኣብ ዘይድፈር ጽፍሒ ቅሳነት ደይቡ ሓራ መስመሩ ኣውሒሱ ምስ ናጻ ህዝብታት ዓለም ተሰሪዑሎም ብእሰረት ንሕሲ ኣልቦ ተጻይነት ዝኸሰሮ ግዜን ዕድላትን ንምድባስ ከዓ ብዝለዓለ ንሕንያትን ልምዓታዊ ተጋድልኡ ናህሪ ክውስኸሉ አንቂዱሎም ኣብ ከምዚ ዓይነት ሃዋህው እቲ ከም ውፅኢት ዘይተጻዓድነቱ ዘውሓሶ ቅዱብ ባይታ ንጥቁዋት መሻርክቲ ዓዳሚ እዩ። ብርቱዕ ታፍላ ልምዓት ኣብ ዘለዎ ህዝብን ሃገርን ዝፈስስ ወፍሪ ድማ ኣድማዕነቱን መኽሰቡን ንምግማቱ ኣይጸግምን። ጋዜጣ ኣሕራም ግብፂ ብወገናት ዝምድና ኤርትራን ግብፅን ናብ ዝለዓለ ጥርዚ ኣብ ትሕቲ ዝብል ዓንቀጽ ኣብ ዘዳለውቶ ጸብጻብ ኤርትራ መስራቲት ናይቲ ኣባላት ኪዳን ንጸጥታን ምርጋን ቀይሕ ባሕሪ ተባሂሉ ዝጽዋዕ ቤት ምኽሪ ቀይሕ ባሕሪ እያ። እዚ ብስዑድ ዓረብ ዝምራሕ ልፍንቲ 8 ሃገራት ገማግም ቀይሕ ባሕሪ ዘጠቓልል ኮይኑ ዕላማው ኣብ ቀይሕ ባሕርን ወሽመጥ ዓድንን ዘጋጥም ስጋት ጸጥታ ኣብ ምፍታሕ ዘተኮረ እዩ። ሕጂ ድማ እቲ ኺዳን ዕማሙ ስፊሑ ምሕላው ልኡላውነትን ግዛኣታዊ ምሉእነትን 8 ኣባላቱ ኣውሒሱሎም መንግስቲ ኤርትራ ነዚ ኺዳን ክምስርቶ ከሎ ንዝህሉ ዘይባሕርኻ ናይ ምምናይ ሕማም ፈውሲ ንምሃብ ዕላማ ዝገበረ እዩ። ብኻልእ ኣዘራርባ ንልኡላውነት ኤርትራ ትንዕ ክብል ዝሓስብ ሃብትን ሓይልን እዘን 8 ሃገራት ኣብ ጎኒ ኤርትራ ምስላፍ ማለት እዩ። ስለዚ ንዕላማ ናይዚ ኺዳን ዕሽሽ ብምባል ተወዝኒ ዝብል ኪኖ ኣባይ ረኽባ ካልእ ዝበሃል የለን። ጂኦስትራቴጂካዊ ኣገዳስነት ቀይሕ ባሕሪ ከም ኣህጉራዊ መስመር ባሕሪ ዝለዓለ ኣገዳስነት እዩ ዘለዎ። ብብዝሒ መራኽብ ከምኡውን ብዓይነትን ዋጋን ናይተን ብመስመር ዝማያዊ ክፍሊ ዝመላለሳ መራኽብ ተወሳኺ ርዝነት ይውስኸሉ። ካብዚ ሓሊፉ ኣብቲ ዞባ ናይ ቀይሕ ባሕሪ ተሓሊቑ ዘሎ ብዝሒ ነዳዲ ካልኦት ማዕድናት ከምኡውን ተፈጥራዊ ሃፍትታት ስትራቴጂካዊ ኣገዳስነቱ መሊሱ ይዕብዮም። ዞባውን ዓለማውን ባህግታትን ኣጀንዳታትን ዕብለላን ልዕልናን ከም ውፅኢቱ ኣብተን ሓያላት ሃገራት ዘሎ ውድድር ተወሳኺ ብልጫ ጂኦፖለቲካዊ ኣገዳስነት ዝመስመር እዩ። ብተወሳኺ ሚኒስተር ጉዳያት ወፃኢ ግብፂ በድር ዓብደልዓጢ ኣብ ዝሃቦ መብርሂ ስምምዕ ግብፅን ኤርትራን ኣብ ጉዳይ ጸጥታ ቀይሕ ባሕሪ ኣብ ዝመጽእ ወርሒ ኣብ ግብፂ ዝካየድ ፈላማይ ኣኼባ ናብ ወተሃደራዊ ምትሕጋዝ ክሰግር ትጽቢት ኣሎ ኢሉ ነዚ መሰረት ብምግባር ተንተንቲ ኣብ ዝህብዎ ዘሎ መብርሂ ተራን ጽልዋን ኤርትራ ኣብ ቀይሕ ባሕሪ ኪኖ ምዕቃብ ሰላምን ርግኣትን ሓሊፉ ቁሩብ ድርዒ ወተሃደራዊ ሓይሊ ብምውሳኽ ዝርግሐ ቀላጽን ብምግባር ሓይሊ ሚዛን ዓለም ከተነቓንቐሉ ትኽእል ዕድል ኣብ ኢዳ ዘለዎ ሃገር እያ። ዝኸበርኩም ተዓዘብትና ንሎም ዕለት ዝበልናዮም ዜናታት ነዚ ይመስሉ። ኣብ ቀጻሊ ብተመሳሳሊ መደባት ክሳብ ንራኸብ ሰላምን ጥዕናን ንኹልና።